وغتشوفوني في لاكام شنو شنو غنكتب صافي. غتشوفوني انا شنو غنكتب. يلا دونك نقرا الجمله الاولى. قال لك on s'intéresse à une société qui fabrique des composants de moteur. دونك جوست زعما لحد البلاصه هادي واش كاينه شي حاجه ما ندير نقد نبني عليها شي حاجه، نحتاج شي حاجه من هنا في الدياغرام كا ديتيليزاسيون. ما donc قال لك اسيدي sur le plan des moyens de production la société dispose de 6 usines dont une dédiée au montage. قال لك دابا الشركه فيها 6 ديال لي زين، واحد خاص بالمونتاج. دونك شنو نقدروا نديرو هنا؟ اها وشنو نقدروا نديرو في الدياغرام كا ديتيليزاسيون؟ واش خصنا نلزمو شي حاجه؟ هو قال لك ان الشركه دوك هما الفروع ديال الشركه. قال لك عندها 6 ديال لي يوزين اه هادي غترسم في واحد الحاجه الا هما ذكروا لك انه الشركه راها في نطاق التوسعات ديالها دابا وصلت لواحد 6 ديال اليوزين واحتمال انها من بعد تزيد فهمتي. هو تيقول لك ماشي كاينه داك انفورماتيزي ليكزيستون داكشي اللي كاين، وكاين انفورماتيزي هذاك الشيء اللي كاين زائد شنو هما ماشي لقدام. ما قالكش ان الشركه راها في نطاق توسعات وكذا وكدير واحد الصوبات دابا نشات واحد وصلت واحد العدد ديال لي يوزين وفي ظرف كذا من هنايا 2021 عاد يكون عندها 3 واحد اخرين. دونك خصنا ديك الساعه نصوبوا انه البي دي جي ولا ديال لا سوسيتي يكون عنده لا مان باش انه يا شنو يدير يجيري لي اجوتي لي زوزين ديالو يموديفي سوبريمي ويدخل المعلومات على هاد لي زوزين ديالو. مي في هاد الحاله هادي حنا عندنا 6 ديال لي زوزين ما عندنا فيهم ما كايناش شي حاجه اللي ماشي انا ماشي اوبليجي انا نديرو دياغرام كاديتيزاسيون نديرو لاكتور اللي هو البي دي جي ونقول له انه كيدير لا جيستيون ديال لي زوزين اللي عنده. حيت ماشي راه كتبقى ما خصها تكون شي حاجه ديناميك شويه، ماشي فوالا ستاتيك 6 ديال لي زوين انا نديرهم في لاباز دوني 6 ديال لي زوين. مي ما نعرفش نقد نكون محتاج انني ندخلهم لاباز دوني فوالا بهاد الطريقه هادي. مي نشوفوا اللي جاي شنو غيقول لي. لحد الان ما هذيك ما يمكنناش نبنيو عليها شي حاجه. لا فابريكاسيون كومبورت دون فاز ديزوناج. يعني كيقول لك الفابريكاسيون شنو هما المراحل ديالها. يعني لا فاز الاولى ديال ليزوناج عندهم فاز تريتمون thermique et de surface, puis le montage des sous-ensembles. Donc, qui dit aussi le montage et le montant, les ensembles, يعني كل وحده كتصاوب دي سوز انسامبل. هاد دي سوز انسامبل كيديروا المونتاج باش اللي هادشي كامل هما اللي كيدخلوا في الموتور ديالنا. دونك لا ديريك قد تما ما نقدروا نديروا والو لا ما كاينش شي حاجه اللي نقدروا نديروا. لا ديريكسيون كوميرسيال reçoit chaque jour les commandes clients. دونك هنايا بعدا ديجا كليون كيدير دي كوموند هادي كاينه. يعني انا عندي كلي هكا اكتور ياك الا بانت لكمش مزيان نقولوها لي كليون وعندي كوموند. هنايا نقدروا نديرو ايطابلير واحد الكوموند ولا هنا نديرو ايطابلير كوموند دونك هاد الكليون هذا باش يطابلي هاد لا كوموند بيان سور باش نعرفو ديجا انه كليون خصو يكون شنو يدير انكلود ياش
authentification. Include authentification. Donc établir contrôle qui établit une commande. Bien sûr, si هذا الكليون هذا كيما يدي كوموند محقو انه يكونسيتي لي كوموند اللي كاينين، محقو بزاف ديال الحوايج. مي غنبقاو حنا دابا الهدف ديالنا ماشي نكبروا البروجي، نكبروا دي دياغرام دو كادوتيزاسيون ديالنا، نكبروهم في لي بروجي اللي كنخدموا. هنايا خصنا داكشي اللي مكتوب نبينوه. داكشي اللي مكتوب عندنا في الكاي شارج ديالنا هو اللي خاصو يبان. دونك هنا لا ديريكسيون كوميرسيال reçoit chaque jour les commandes clients. دونك دابا الكليون كيدير دي كوموند، ما قالناش انه من بعد كيكونسلتي شي حاجه بحال هكا، ونورمالمون هادشي غيكون في البروجي، يعني ميمكنش ما يكونش، ولكن نبنيو على داكشي اللي مكتوب صافي. دونك لهاديك البلاصه الديريكسيون كوميرسيال غوشوا شاك جور. وهاد لا ديريكسيون كوميرسيال باش نقول انها غوسوا شاك جور كدير غوسوا. دونك ديجا تا لا ديريكسيون كوميرسيال حتى هي راها اكتور. انا نديرها فوق واحده اخرى، نديرها في الدار ديال هادي. دونك انا عندي حتى لا ديريكسيون كوميرسيال هكا ياك، باش تكون غوسوا كتكونسلتي ديريكسيون كوميرسيال. Direction commerciale. Donc هنايا عندنا reçoit chaque jour les commandes clients. يعني شنو كدير هي؟ كتكونسلتي les commandes، يعني نقدروا نقولوا كتكونسلتي لي كوموند. حنا نزيدو هكا نديرو اون سبيسيفيكاسيون، غنحددو الطريقه باغ جور يعني، ولا بور شاك جور. يعني كتجي تقول هذا هاد لا ديريكسيون. بعدا باش نعرف انها اصلا ديريكسيون كوميرسيال خصها ديجا شنو دير؟ انكلود اوثنتيفيكاسيون. دونك دابا انا شنو كندير؟ ماشي كنصاوب البروجي، ماشي راني غنديفلوبيه، انا كندير موديليزاسيون ديال ديال داكشي اللي مكتوب، غير اللي مكتوب، ما درناش، ما نديروش بلوس. دونك بعدا سيدي حيت هو قال لك لا ديريكسيون كوميرسيال ريسوا شاك جور لي كوموند كليون. كيفاش هو داك الكليون باش انه كيدير دي كوموند، لا كيدخل للبلاتفورم. دابا حنا هاد السيت راه انفورماتيزي، يعني كيدخل للسيت ويب ديال هاد السوسيتي هذا وكيدير لي كوموند ديالو. ولا ديريكسيون واش كتمشي، واش هو كيوصل لها لا كوموند، كيوصلوا لها باغ اكزومبل باغ ميل؟ لا، فين كيوصلوا لها؟ هي كتدخل باللوغين ومود باس ديال هاد لا ديريكسيون كوميرسيال، وهي كتلقى لي كوموند اللي جاوا هاد النهار. فهمتيني؟ كتدخل كتشوف لي كوموند اللي جاوا هاد النهار، يعني بحال شي حاجه بحال اللي كتكونسلتي. المهم هذاك الشيء هو كيدير كوموند، ديك لي كوموند كيتزادوا في لاباز دوني. هي هاد لا ديريكسيون كوميرسيال ملي كتدخل كتلقى ديك لي كوموند اللي تزادوا هاد النهار في لاباز دوني. قال لك كونتوني اش قال لك اسيدي دي ديلاي دو فابريكاسيون. سفيان ياك ما كاينش وسمعت. دونك كونتوني قال لك اسيدي كي عندي ندخلوا هاد كونتوني دي ديلاي دو فابريكاسيون. contenu de délai de fabrication. Cycle de vie à 15 mois. يعني لا فابريكاسيون ديك لا كوموند اللي بغاو هما راها شحال كتاخذ؟ هما ما بين 8 ل 15 شهر. كنديرو ندخلو هادي، يعني حنا خصنا ناخدو اون كونط ان الفابريكاسيون لا كوموند راها كتكون باش يصوبوا لهم هاد لي بياس ميكانيك بحال هكا، ولا فابريكاسيون ديال هاد لي بياس ميكانيك في الحاله العاديه كتاخذ ما بين 8 ا 15 مو. شنو نقدو كونتوني دي ديلاي دي فابريكاسيون، شنو نقدو نزيرو فيها؟ فين غنديرو؟
او قال لك اسيدي لا ليفريزون السيت كي دي كوموند، قال لك لا ليفريزون ديال ديك لا كوموند ديالو كتكون ما بين واحد الدلاي ديال 8 15 للشهر. يعني شنو غتبان له هو ماشي زعما ماشي شي حاجه داخله في كا ديتيليزاسيون ا ريسبكتي ولا حنا اللي كنتكلفوا بها، ولا هو كيدير لا كوموند بحال اللي دخلتي درتي لا ليفريزون درتي لا كوموند ديالك شي بلاصه يقول لك لا ليفريزون دون 3 جور. هذاك الميساج واش دو تاكس ولا ماشي دو تاكس؟ فهمت؟ واش هو داك لو تاكس كاين يعني بيان سور لا دات ليفريزون داكشي راه كيتسجل في لا باز دوني، ولكن حنا كنقولوا شنو هما لي كا ديتيليزاسيون، اما داكشي اللي خصك في لا باز دوني داكشي بوحدو. ما بيناش هاد هادي. لا ولكن دير لي فابريكاسيون، يعني باش لا فابريكاسيون ديال ديك لا كوموند ديال السيد كتاخد ما بين 8 ل 15 موا، ياك؟ يعني هو ملي كيدير لا كوموند راه عندها لا دات ديال لا كوموند، وهما خاصهم يليفريو السيد ما بين 8 ل 15 موا، ما عندوش هما خاصهم يفابريكيو داكشي اللي باغي السيد اونتر واحد يا اما 8 موا في الحاله العاديه ما بين 8 ديال موا حتى ل 15 موا. ماشي شي حاجه اللي غنقولوا شي واحد دخل باش يدير لا ليفريزون، ولا شي واحد دخل باش فهمتي؟ قال لك اسيدي دير لي فابريكاسيون هو هذا، وهذيك انفورماسيون ولا لا معلومه، ماشي كا ديتيليزاسيون. دابا على من كنقلبوا معلومه ماشي كا ديتيليزاسيون، ماشي السيد داخل باش دير لي فابريكاسيون، لا هذيك انفورماسيون معلومه تحط بحال اللي كتدخل شي بلاتفورم تيقول لك لا ليفريزون دون 2 موا شنو غدير له. هذا ماشي كا ديتيليزاسيون، ماشي كا ديتيليزاسيون سافو دير انا داخل ايطابلي لي كوموند، انا داخل كونسلتي لي كوموند اللي كاين، انا داخل نشوف لي كوموند هاد النهار، انا داخل ماشي انا داخل باش نسيكل دو ما فهمت. لي كاتيجيزاسيون تاع علاش داخل لابليكاسيون، شنو كتوفر لك هاد لابليكاسيون ديال لابليكاسيون. اما لا ليفريزون داكشي كله راه ماشي شي حاجه كونكريت لابليكاسيون، هذاك ممكن تكون كاع حتى بارامترال، ممكن تكون شي حاجه مي ماشي كديتيليزاسيون. ما بايناش، باينه ولا ما بايناش؟ وي صافي. دابا حنايا هو ما قالوليش انه نشوفوا لي كوموند اللي لا ليفريزون ديالهم اللي راهم بريت بوغ يعني بروسيدي الديمارش ديال ليفريزون، ما قالوليش شي حاجه بحال هكا. كان قالوا لي كاع نمشي ندير شي تويش هكا ديفيزاسيون اللي كيبين لي كوموند اللي هما ليفري هاد النهار ولا شي حاجه. انا كنحال حنا دابا ماشي كنصوبوا الكونسيبت ديال البروجي شنو خاصو يكون فيه، فهمتي؟ حنا كنشوفوا كل جمله خصنا نعرف شنو ممكن نخرج منها. شي دابا كان قالوا لنا ان هاد لي كوموند ديالكم اسيدي راهم يعني من بعد من راهم هاد الناس اللي فابريكون ولا الناس اللي كاينين في اليوزين راهم حتى هما كيكونسيتيو لي كوموند، وحتى هما كيبريسيزيو ليطا د لا كوموند، واش لا كوموند راها اون كور فابريكاسيون، واش راها اون كور، ولا لا كوموند راها لا فابريكاسيون راها تيرميني، ولا كيحددوا ليطا. وهذا هاد لا ديريكسيون كوميرسيال كتدخل كتكونسيتي لي كوموند اللي هما صافي لا فابريكاسيون ديالهم راها تيرميني. شنو كدير هي باش كتبدا واحد ديمارش ديال ليفريزون. انا ما قاليش شي حاجه بحال هكا، ديمارش الحقيقي خصو يكون بحال هكا، ولكن انا ما نقوليش غير باش نبني واحد الحاجه. راه ملي كيكون عندك كايت شارج ما كتزيدش، انت كدير داكشي اللي عندك في الكايت شارج. الا بغيتي تزيد شي حاجه اول حاجه كتزيدها في الكايت شارج وكتفاليديها مع الكليون، وعاد كتمشي دير ماشي كدير لا كونسيبسيون ديال داكشي اللي في راسك انت، فهمتي؟ ملي كيكون عندك كايت شارج كتبقى مقنن بداكشي اللي مكتوب في الكايت شارج. قال لك اسيدي لا وهنايا ما درتيليش الليفريزون، اجي اسيدي قلتي لنا هضرتي لنا على شي حاجه لا ليفريزون كيفاش كدوز لا بروسيدور ديالها، ماشي كتخيل انت كيفاش غتليفري، فهمتي؟ حيت دابا ديجا بحال دابا كاين في واحد الكاتيجوري ديال الانجينيور دي سيت ديفلوبمون كيكونوا طالبين منهم هما اللي يديروا الكايت شارج وكيتفاليدا عند الكليون، وعاد موراها كيبداو الديفلوبمون، ماشي حتى الديفلوبمون لا كونسيبسيون موديليزاسيون هادشي هذا. ولكن بويسك عندك كايت شارج صافي كتبقى مقنن به، ولا زدتي فيه خصك تزيد. الا كنتي عاد تزيد في لا كونسيبسيون كتزيد في الكايت شارج هو الاول وكتفاليدي لك الكليون داكشي اللي كيبان لك خاصو يتزاد، وعاد موراها كدوز. نورمالمون هاد البروجي هذا راه الكايت شارج ديالو ماشي هاد الورقه هادي، الكايت شارج ديال هاد البروجي هذا راه شي المينيموم واحد على الاقل واحد 40 ورقه ولا 50.
فهمتيني؟ يعني 40 حنا ما عندناش 54 ورقه، ما يمكنناش نديرو لا كونسيبسيون ديال 54 ورقه. شنو ممكن نديرو؟ ليسونسيال نعرفو من داكشي اللي مكتوب شنو ممكن نكتبو، شنو نخرجو حنايا، حيت لا عرفنا لهاد الورقه نقدرو نعرفو بنفس الطريقه الوراقي واحد اخرين. فهمتوني الكونسيبت ديالي؟ خصنا نتريطيو عدد كبير ديال لي بروجي بهاد الطريقه هادي، وكتدرب على الحالات كاملين. واش باينه ولا مبايناش؟ كوم ساكسي. واش واضح هادشي هذا؟ يلا يلا. Donc les clients pressés peuvent passer des commandes prioritaires mais au prix d'une surfacturation de 20% de la commande. يعني دابا حنا كنديرو، قال لك اسيدي لا كان شي واحد كليون شويه مزروب، كليون شويه مزروب، يعني ممكن يدير établir une commande ياش les clients pressés peuvent passer des commandes ياش prioritaires mais au prix d'une surfacturation de 20% de commande. شنو نقدروا نديرو حنا؟ شنو نقدروا نديرو؟ Donc قال لك اسيدي les clients pressés peuvent passer des commandes prioritaires. دونك هنايا نقدروا نديرو حنايا عنده جوج ملي كيتاوتنتيفيا، يقد يمشي ايطابلي كوموند عاديه وقد ياش. دونك هنايا ويقد يدير لي كليون بريسي بو باسي دي كوموند بريوريتير. دونك هنا ويقد شنو يدير؟ يدخل لونغلي ديال باسي واحد الكوموند ولا ايطابلير اون كوموند، ايطابلير كوموند. شكون هذا اللي كيلعب؟ بريوريتير. دونك حتى هي انكلود، يعني السيد هاد الكليون عادي شنو بامكانو يدير؟ يا اما يدخل نيت اوتنتيفيا، يا اما يدخل يطابلي كوموند، ولا يقدر يدخل ايطابلي. هذا عادي، الا مشى دار ايطابلي كوموند بريوريتير الثمن كيزيد له ب 20%. ياك هادشي اللي كاين هنا. يعني يقد يدخل لا بغا هو شي حاجه اون بريوريتي، قد ميت اوتنتيفيا يدخل ديك في لونغلي، يدخل شي اونغلي ديال بريوريتير. الا بغا شي حاجه تمشي ديمارش عادي اللي هو ما بين 8 شهور حتى 15 موا، يمشي لهاد الديمارش هذا الاخر. Au prix d'une surface surfacturation. D'abord, on a un de surfacturation. Donc, les unes les traitent alors en priorité. Les gros clients, يعني les gros clients, تعريف اللي هما دايرين هما les gros clients هما انهم دي كليون اللي كيديروا كسام 10 ديال لي كوموند باغ في العام. Après un contrôle technique, les articles commandés là, c'est les gros clients plus de les unes les traitent alors en priorité. Les gros clients plus de sont traités en priorité aussi. قال لك اسيدي هاد لي كليون اللي كيديروا كثر من 10 ديال لي كوموند في العام حتى هما كيتستريطاو اون بريوريتي. يعني هذا بلا ما كيدخل شنو يدير؟ بلا ما يدخل يطابلي كوموند عاديه، لي كوموند ديالو كلهم كيدوزو اون بريوريتي. شنو قد نزيد انا هنايا؟ هانتوما دابا كاينه دابا لي كليون هما مقسمين. هنا كاين اكتور واحد اخر اللي هو غرو كليون. انا هنا لي غرو كليون. دابا هاد لي غرو كليون السيد كيدخل فين؟ هاد غرو كليون حتى هو كيدخل ايطابلير كوموند بريوريتير. هو كيدخل لهادي كوموند. دابا السؤال هنايا علاش حنا نمشي ندير اكتور واحد اخر؟ انا مش غاديش انا بالنسبه لي باش نعرفو غير كليون كيف عا السيد غيجي يدخل كيف غيجي اوتونتيفيا، غنمشي نحسب العدد ديال لي كوموند اللي دار. لقيتو انه دار العدد ديال لي كوموند اللي دار كثر من 10، كيدير كثر من 10 لا موين في العام. شنو غندير؟ غنصيفطو اوتوماتيكمون
لهاد كوموند بريوريتير ما غنصيفطوش ايطابليغ كوموند نورمال، غنصيفطو مباشرة لهادي. يعني غرو كليون ملي شي كليون كيجي اوثنتيفيا شنو كدير؟ كتشوف انت كاين كليون عادي اللي هو كليون، كاين لي غرو كليون. كليون عادي عنده لي شوا ما بين هادي ولا هادي من بعد ما كيتوثنتيفيا، ولكن هادي غيزيد الثمن. غرو كليون اون فوا هي كيجي يدخل اللوغين ديالو المود باس ديالو باش يدخل، اوتوماتيكمون كتلونسي شي روكات اللي كتقول لك ها العدد ديال لي كوموند اللي دار هاد العام، ياك؟ وهاد العدد ديال لي كوموند اللي دار هاد العام الا كان دار اكثر من 10، ماشي هاد العام لا موين حنايا بالعام كما قالوا لنا بلوس دو 10 كوموند بار اون، يعني كيدير اكثر من 10 ديال لي كوموند في العام. شنو غنديرو؟ ما غنصيفطوش انا الايطابليغ كوموند عاديه، غنصيفطوه الايطابلي كوموند بريوريتير، شي حاجه اون بريوريتي. دونك اوتوماتيكمون داكشي اش راه تقسم بوحدو. دونك انا غنديرو حتى هو include authentification. include واش واضحه هاد البلاصه هادي؟ دونك قدرنا بوحد حنا ملي غيجي داخل السيد يدخل لوغين مود باس نحسبوا له العدد ديال لي كوموند اللي دار هاد العام، صافي ديك الساعه نصيفطوه نيشان، لا نصيفطوه نيشان الفورمولير اللي يدير فيه لا كوموند اون بريوريتي. دونك قال لك اسيدي لي زارتيكل كوموندي après un contrôle technique des articles commandés. يعني راه كاين كونترول تكنيك ديال لي زارتيكل، شوف كيكون كونترول تكنيك des articles commandés. Hein? La direction commerciale a introduit la commande en ordinateur et obtient en sortie l'éclatement des ensembles composés en composants élémentaires qui appartient à deux catégories distinctes. شكون اللي يفهمني هاد الجمله هادي؟ ما فهمت حتى شي حاجه. شكون اللي يفهمها لي؟ ملي كنقولوا ابخي ان كونترول تكنيك دي زارتيكل كوموندي، يعني ديجا كيديروا ياش كونترول تكنيك. دونك عاد من خصني نرجع دابا، واش غنبقى هنا ولا نرجع عند هاد لا ديريكسيون كوميرسيال؟ دابا انا كندير نغوبريزونطي هاد كونترول تكنيك هنايا. انكلود راه اوبليغاسيون، بحال كتقول له الا مشيت درت انا انكلود الكونسلتي لي كوموند شنو غيوقع؟ بحال كنقول له ما دوز لهنايا تدير كونترول تكنيك. يقد يدخلوا يشوفوا لي كوموند، ولكن كونترول تكنيك يديروه اكستنسيون، يعني هو كيشوف بحال كديروا في الجنب هكا سوبريمي ولا موديفي ولا شي حاجه كوموند عندك كاينين وحداها كونترول تكنيك، يعني كونترول تكنيك د لا كوموند. يعني هنا نقد نزيد، كيبان لكم شنو كنكتب؟ نقد نزيد هكا extend ياش extend هنا يعني هذا هو كونترول تكنيك. يعني انت باش نعرف انك درتي لا كونترول تكنيك كليكيتي على واحد البوطون ديال كونترول تكنيك، ما عرفناش ديك البوطون شنو كدير، ولكن كليكيتي على واحد البوطون بلي راك درتي كونترول تكنيك لا كوموند، ياك؟ La direction commerciale introduit la commande en ordinateur. شوف شنو قال لك؟ La direction commerciale introduit la commande en ordinateur et obtient en sortie l'éclatement des ensembles composés en composants élémentaires qui appartient à deux catégories distinctes. شنو زعما هاد الهضره هادي؟ شنو؟ انت قريتي الجمله اللي موراها. قال لك اسيدي بعدا لا ديريكسيون كوميرسيال انترودوي لا كوموند اون اورديناتور. واش لا كوموند واش راها في الاورديناتور، واش السيده عاد تدخلها للاورديناتور؟ Déjà la commande à l'ordinateur. Et on obtient en sortie l'éclatement des ensembles composés. يعني en composants élémentaires qui appartiennent à deux catégories distinctes. يعني بحال هذيك الشيء اللي باغي نديرو له هما الفابريكاسيون كيتقسم
بحال دابا هما باغيين يديرو فابريكاسيون ديال شي حاجه كيتقسم، هذيك الحاجه كتكون من بزاف ديال الحوايج، دي كومبوزون اليمونتير ديالها، المركبات ديالها الاساسيين ديالها ياك. دونك هنايا ملي كتقسم هادوك من التقسيمات كيكونوا ديستانكي، كاين حاجه اللي هما كيفابريكيوها بيديهم، وكاين حاجه كيسو تريتيوها كيسيطروا على اونتربريز وحده اخرى اللي هي كتكلف بها. ولكن حنا بالنسبه لينا لحد الان قال لك هو لورديناتور، بمعنى ما كاينش ماشي التدخل ديال السيد اللي كيدير لا ديريكسيون كوميرسيال، لا، التدخل ديال لورديناتور. دونك الا كان التدخل ديال لورديناتور سافو دير شي حاجه انفورماتيزي، دونك هي اون فوا غيكليكيو على كونترول تكنيك شنو غيوقع؟ هاد لا ديكومبوزيسيون ديال لا كوموند غتوقع دون مانيير اوتوماتيك، ما عندهمش يد فيها. ماشي قال لك كيعزلو بالطريقه الفلانيه، يعني شي اكسيون باش كيسيباريو، لا قال لك باغ اورديناتور سافو دير غيقولوا لك ها هي الطريقه ملي كتكون لا بيس الفلانيه، ها التقسيمات ديالها كيفاش دايرين هكذا، وشي حاجه بحال بروغرامي. حنا ما شغال حنا في كاد ديوتيليزاسيون كنقولوا لي كاد ديوتيليزاسيون، يعني اون فوا غيشوفوا لي كوموند غيكليكيو على كونترول تكنيك د لا كوموند، تما غتوقع لا سيباراسيون، وتما فين غيوقع لا ديكومبوزيسيون ديال هاد لا فابريكاسيون على واحد العدد ديال لي كومبوزون اليمونتير، وهما ديك الساعه يحدوا. ندوزو دابا ليطاب اللي موراها، واش واضحه؟ يلا pièces fabriquées par l'entreprise. هما قال لك هما دو جوج ديال لي كاتيجوري اللي كاينين. pièces fabriquées par l'entreprise وقال لك pièces sous-traitées. نشوفوا شنو مكتوب. Elle imprime alors un listing de composants maison à destination des usines. يعني et un listing des composants sous-traités à destination du service de gestion de stock. Donc شنو هذا؟ sous-traité le service de gestion de stock de l'entreprise. وشوف هنا شنو مكتوب. قال لك بعدا كتامبريمي، نبداو غير بالجمله الاولى. Elle imprime alors un listing des composants maison à destination des، يعني هادو بالنسبه لهم دي كومبوزون ميزون هما اللي كيمشيو لي زوزين ديالهم، المعامل ديالهم. دونك هنايا بعدا من بعد ما كدير كونترول تكنيك شنو كدير؟ انا هنا في هاد الديمارش هذا هنا فين عندي اكستاند، هنا فين عندي امبريسيون، هنا فين عندي لي كومبوزون ميزون. دونك هنايا امبريم، هنا راه هذا هو الامبريم ديال من؟ ديال لي كومبوزون اللي هما سماوهم ميزون. امبريم حنا بالنسبه لي هو قال لي امبريم، ما قاليش حاجه اخرى. هنا كومبوزون ميزون، يعني كومبوزون ميزون هو داكشي اللي غيصنعوه هما، حيت هما يقدروا يديروا لا ديكومبوزيسيون ديال هاد الفابريك، هادشي اللي باغيين يصوبوا. يقد شي حاجات يقدروا يصوبوها هما في المعامل ديالهم، يقدروا شي حاجات يصيفطوها لشي معامل زعما يسوتريتيوها، زعما يكومونديوها من بلاصه وحده اخرى. Donc, à destination des et un listing des composants sous-traités à destination du service de gestion. Donc, بعدا شي حاجه قالوا لي à destination des usines. بعدا ملي قال لي هو قال لي بعدا امبريمي، انا بالنسبه لي ملي قال لي امبريمي راه عندي امبريمي كومبوزون ميزون، فهمتيو؟ راه خصني تكون امبريم، حيت هما قالوا لنا الامبريم الوغ ان ليستين، يعني كتامبريمي، يعني ملي كيكليكيو على البوطون كتامبريمي لي كومبوزون ميزون. دونك ان ليستين دي كومبوزون، هنايا هانتوما قال لك ال امبريم الوغ، دابا هذيك امبريمي الاولى اي ان ليستين دي كومبوزون سو تريتي ا ديستيناسيون دو سيرفيس كذا. دونك هذه الثانيه شوفوا شنو هاد فيها، واش هذه الثانيه امبريسيون؟ الثانيه واش امبريسيون؟ مشيتي؟ الثانيه واش راها امبريسيون؟ الثانيه راه ماشي امبريسيون، هي اون ليست، اون ليست دي كومبوزون سو تريتي. يعني انا بالنسبه لي هنايا اكستاند شنو غندير هنايا؟ نقدروا نقولوا كتجينيري لا ليست دي كومبوزون الحمد لله دي كومبوزون سو تريتي. امبريسيون ديال هاد لي كومبوزون، يعني كتجينيري واحد لا ليست، ولكن قال لك اسيدي هاد لا ليست راه ا ديستيناسيون دو سيرفيس دو جيستيون. بحال اللي هاد لا ليست هنا ملي كيديروا كونترول تكنيك هنا فين كيجينيريو لا ليست ديال لي كومبوزون، مزيان سو تريتي.
ولكن شكون اللي كيكونسلتي هاد لا ليست ديال لي زيليمون سو تريتي؟ à destination du service de gestion de stock de l'entreprise pour approvisionnement. يعني دابا هنايا لا ليست دي كومبوزون سو تريتي، يعني بحال اللي خاصني ندير وقه جديده، اكتور جديد، وقه جديده اكتور جديد. عندي هنايا à destination sous-traité, ce service gère aussi l'approvisionnement. Là, ouais, jamais défini une presse. Il y a à destination du service de gestion du stock. Donc, هنايا انا نكتبها هكا حتى هو اكتور. انا مش غادي شكون هو دخل علي ولا حسن، انا بالنسبه لي شي واحد السيرفيس، يعني اي واحد ابارتيان لهذا السيرفيس هذا جيستيون دو ستوك. شنو كيدير هذا السيد هذا؟ تي كونسلتي ما تخافش عثمان، حنا ما كنسمعو حتى حاجه. كونسلتي لا ليست دي ياش دي كومبوزون سو تريتي. صافي. دونك هنايا بيان سور انا شكون اللي قال لي هذا السيد راه هنا خصو ياش دير ياش اوثنتيفيكاسيون. دونك هنا عندي انكلود شد بحال هادشي. service cadre de l'entreprise. Ce service gère aussi l'approvisionnement bimensuel en matière première. Gère aussi l'approvisionnement bimensuel en matière première. دونك هنايا شنو كيدير هاد السيرفيس هذا؟ كيشوف المواد الاوليه ياك. دونك هنا شنو عندي؟ حتى هي باش نشوف هاد المواد الاوليه خصو لابد يدوز على include authentification. دونك هنايا ce service gère aussi l'approvisionnement bimensuel. Donc هنا ملي كنقولوا en matière دابا هنايا يعني كيجير، حنا نقولوا حنا ستوك ديال من ديال لي ماتيير بروميير ياك. ستوك ديال لي ماتيير بروميير شنو عندي؟ ولكن قال لك تما جار بمعنى خصني ندير له ياش اكستاند اجو ياش تي اجوتي واحد الماتيير بروميير ستوك اكستاند موديفي. دونك عاوتاني اكستاند سوبريمي. هما ما حدوناش لا جيستيون ديال لي ماتيير بروميير، مو ان جينيرال اجوتي موديفي سوبريمي كلاسيك. دونك ستوك. دونك هنايا bimensuel en matière première, l'approvisionnement bimensuel. Donc هذيك هي الطريقه باش يافيشيو ستوك. ستوك المهم شي حاجه خرجت من ستوك ولا شي حاجه بغاو يسوبريميوها ولا دخلت في لا فابريكاسيون ديال شي حاجه واحده اخرى غيسوبريميوها من ستوك، يعني مابقاش داخله في ستوك ديالهم. دونك هما قالوا لنا جير، انا ما نقولوش سوبريمي ولا ما سوبريميش علاش فهمتي، غنقول لهم فوالا جيري هي اجوتي سوبريمي موديفيو. دونك هنايا لا جلوب جير اوسي لا بروفيزيون بيمونسيال. هانتوما شوفوا بعدا ملي كنقولوا لابروفيزيونمون بيمونسيال اون ماتيير بروميير شنو خاصني نزيد هنايا؟ حتى هانتوما بعدا ملي كيدير لا جيستيون راه ما كيجيريش هو لابروفيزيونمون، كيجيري ستوك، ما كنجيريوش التوقعات ديالنا، كنجيريو شي حاجه كاينه ماديه. اما التوقعات شنو كدير؟ كاين المسؤولين كيحطوها هما اللي كنتوقعوه، هما شنو كيدير؟ كيكونسلتي كيقول فوالا شنو خاص ولا شنو ما خاصش. شنو خاصني دابا ندير؟ خاصني نزيد من هنا، نقد كاع هنايا ندير هنا، نقد نديرو هكا extend
ونديرلو كي كونسلتي. دابا ستوك هو داكشي اللي عنده، هناك هادي كونسلتي. شنو التوقعات؟ l'approvisionnement. Consulte l'approvisionnement en matière première. يعني هو ملي كيشوفوا ستوك كيشوفوا كلهم يكونسلتيو حتى l'approvisionnement en matière première. La commande globale est-elle transmise à l'usine de montage, qui ne peut finaliser la commande qu'après réception de l'ensemble des composants requis. La commande globale كتمشي l'usine de montage. شنو غنزيد واحد اخر ياك باينه هذا. وهاد القضيه ديال ترونسمي، شكون هو اللي غيتكلف بلا ترانسميسيون ديالها؟ شكون هو اللي غيتكلف بلا ترانسميسيون ديالها؟ لي زون دو مونتاج. شوفوا هادو راهم لي زاربر. العام الجاي غتقراوهم راه شنويه بحال هكا. شنويه لي زاربر في البروغراماسيون ان شاء الله. سفيان غيولي شينوي. حسين راه اصلا شينوي هو. حسين هندي. الهنود قول لهم اللي دخلوا داكشي قال لك اسيدي المغرب. حيت جا تما قبل من هنا. هو ملي غبر علينا سفيان حسين ديك الوقيته هادشي اللي واقع. دونك بعدا هاد القضيه ديال ترانسميز ا لوزين. دونك انا لا كوموند جلوبال ايتا ترانسميز ا لوزين دو مونتاج. راه لا كوموند جلوبال ما محتاجاش شي واحد يحولها. ايوا الاخر يقدر يشوف لا كوموند جلوبال. فهمتي يعني لوزين راه كيشوف حتى هو ممكن لوزين اللي كيدير المونتاج حتى هو يقدر يكونسلتي لا كوموند. ما عندناش حيت هنايا ما قاليش سافو دير لاخر عنده لاكسي لي كوموند جلوبال. هادشي اللي نقد نفهم حيت ما قاليش انه لا ريسبسيونيست ولا قال لي هو لا ديريكسيون كوميرسيال ولا شي واحد. انا قال لك ترانسميز بمعنى السيد الناس اللي مكلفين بلوزين دو مونتاج راهم تيشوفوا تيشوفوا شي واحد راه كيخلي الميكرو خدام. عرفتي راه الراس ديالي كيدير. دونك هنايا دونك قبايل هادي ساعتين والراس ديالي اشوف انا اللي قطعتي الميكرو. دونك هنايا شنو عندنا؟ دونك ترانسميز ماشي لابد بويسك ما حددولناش شكون هو السيد اللي كيدير هاد لوبيراسيون ديال لا ترانسميسيون. صافو دير ان هي لوزين دو مونتاج راه كيدخل واحد لانترفاس هو كيشوف لا ليست ديال لي كوموند جلوبال. يعني تا واحد لا باز دوني مشتركه ما بيناتهم كاملين. يعني شنو غنكتب انا هنايا؟ ديريكسيون. شكون هو دابا؟ هذا راه بالنسبه لي ليزين دو مونتاج شي ريسبونسابل الناس اللي غيكونوا مسؤولين في هادشي. على هذا في ليزين دو مونتاج. ليزين دو مونتاج شنو غنديرو هنا؟ كونسلتي تا هو كونسلتي لي كوموند اللي كاينين ياك. كونسلتي لي كوموند. Donc, gère aussi l'approvisionnement bimensuel. La commande globale a été transmise à l'usine de montage qui ne peut finaliser la commande qu'après réception de l'ensemble des composants. قال لك اسيدي ما كيفيناليزيش لا كوموند. انا بالنسبه يعني الكوموند عندها واحد ليطا ديال فيناليزي. بالنسبه لي هنايا غتكون عندنا هكا اكستاند. ملي كيف هنا غتكون عندنا فيناليزي كي ديكلاري ان هاد لا كوموند راها فيناليزي. لا كوموند كيديكلاري ان لا كوموند راها فيناليزي ياك. وهنايا شنو عندي؟ انكلود. شكون اللي كانت لا موديليزاسيون لا كونسيبسيون ديالو قريبه لهادشي هذا؟ انكلود اوثنتيفيكاسيون. عرفتي ودني كتشخشخوها لي بهاد القوس هذا. حاولوا تسكتوا شويه. مازال واخا هكاك ما درتيش. ايوا شكون اللي كانت عنده قريبه لهادشي هذا؟ بها ما كتهضروش كاع. La commande globale est dans l'usine de montage qui ne peut finaliser la commande qu'après réception de l'ensemble des composants requis. Donc, هنايا
Les modifications, les avenants aux commandes clients peuvent être apportés après l'enregistrement de la commande afin d'amender. Hein? Hein? Le code d'article dans le cadre d'une évolution technique de l'article, de demander ou là amender. Amender, là, ça y est, هتلاقى لك شي واحد يتموديفي لا كوموند، هاد الكوموند كتفابريكا واش تعطيه شي اون اموند ولا لا؟ ها؟ هو قال لك اسيدي دابا هنايا لي مود دي موديفيكاسيون لي زافونون شي حاجه او كوموند كليون peuvent être apportés après l'enregistrement de la commande. شكون هو اللي كيتكلف بالانغوجيسترومون لا كوموند؟ ديريكسيون كوميرسيال، ها هي الديريكسيون كوميرسيال. دونك هنايا قال لك اسيدي من بعد ما كدير لونغوجيسترومون دو لا كوموند، يعني ابخي لونغوجيسترومون دو لا كوموند شكون اللي كيسجلها؟ كيسجلها الكليون. دونك هنا هادي ملي كتكونسلتي لو كوموند، راه هنا عندها الحق دير ياش اكستاند، ياك هنا اكستاند، ياك كيبان لكم ما بقاش نكتب فيها موديفيكاسيون موديفيكاسيون موديفيكاسيون، ها نهبطها لتحت، موديفيكاسيون دو لا كوموند، هاي modification يعني ملي كتكونسلتي ممكن تموديفي peuvent être apportés après l'enregistrement de la commande afin d'amender. دابا d'amender c'est كلمة صحيحة في المحل ديالها. اجي نشوفو les codes d'article dans le cas d'une évolution technique de l'article ou les autres caractéristiques de l'article, délai, la qualité commandée, la quantité commandée, les codes de l'article. شنو نديرو حنا بهاد les codes d'article dans le cas d'évolution technique de l'article؟ شنو هذا الكود لارتيكل هو داكشي اللي باغي تكوموندي نتايا، زعما شنو هادشي اللي محتاج نتايا باش انك دير موديفيكاسيون، شكون هو لارتيكل اللي بغيتي دير موديفيكاسيون فيه. مي حنايا بالنسبه لنا في دياغرام كاتيزاسيون ما عندناش علاقه مع هادشي هذا، يمكن في دياغرام دو كلاس غنحتاجو هادشي هذا. دونك او لي زوتر كارactéristiques دو لارتيكل ديال لي كونتيتي كوموندي ما عندنا ما نديرو بهادشي هذا. La direction commerciale se charge aussi du suivi de la facturation. Les courriers sont comptabilisés par commande reçue avec une gestion du nombre d'heures passées, l'heure productive transmise par les usines. يعني les usines كيعطيوها ياش العدد ديال السوايع اللي ديك لي فابريكاسيون اللي هما احتاجوا. et de la valeur prix d'achat des matières premières، يعني تيدخلوا هما الثمن الشراء وشحال الوقت هما ليزين اغلبيه كيخدموا ملي كيكونوا فابريكاسيون بحال هكا تيقول لك الساعه بحال ديك هذيك كتسكر لك بواحد شي حاجه اللي كدير يوزيناج ولا كدير شي بيرساج ولا كدير كذا، كتكون شحال ديك الشي اللي يصوبوا لك شحال خدا لهم ساعه في اوكيبا لهم لوكيباسيون ديال ديك لا ماشين اللي كدير هاد لوبيراسيون هادي، شحال خديتي لهم د الوقت انت، خديتي لهم ساعه باش يتريطيوك ولا خديتي لهم ساعه ونص، كيكونطابيليزيو عليك. sont comptabilisés par commande reçue avec une gestion du nombre d'heures passées. L'heure productive transmise par l'usine حنا ما نديرو بهادشي هذا. et de la valeur prix d'achat des matières premières aux pièces semi-finies en provenance de fournisseurs divers fournis par le service de gestion de la facture et alors transmise à l'usine montage qui gère aussi la livraison de la commande. شكون هو اللي كيدير لا فاكتور؟ شكون هو اللي كيدير لا فاكتور؟ ديريكسيون كوميرسيال. هنا عندي اكستاند شنو عندي هنا؟ فاكتوراسيون لا فاكتوراسيون دونك هي اللي كدير لا فاكتور. انا مش غاديش انا في الحساب القيم اللي كيصيفطوا لها ولا داكشي كله، ديك لي دوني اللي نحتاجوها يكونوا في لا باز دوني ديالنا. ما دونك هنايا كتكونسلتي لو كوموند تقدر دير لا فاكتوراسيون ديال شي كوموند، ولكن قالوا لنا راه شي حاجه قال لك فورني بار لو سيرفيس دو جيستيون ستوك، قال لك اسيدي en provenance des matières en pièces d'un fournisseur fourni par le service de gestion de stock. La facture est alors transmise à l'usine de montage. Même qui a généré la facture, ça veut dire l'usine qui gère aussi la livraison de la commande. يعني دابا حنا شكون اللي غنرجعو دابا؟ غنرجعو gestion du stock. Gestion du stock. Gros client. Service gestion stock. هذا قال لك هذا شنو كيدير؟ La facture alors transmise à l'usine de montage. Donc, qui consulte la liste des commandes sous-traitées
لا ماشي هذا هو، ماشي هذا. fournir par le service la facture alors transmise à l'usine de montage. L'usine de montage دابا خصنا نمشيو له. L'usine de montage. Ah oui. L'usine de montage qui consulte les commandes. ياش شنو هادي؟ تيكونسلتي حتى كيحط لاك فاكتور كيجيو لهم. دونك هنايا ممكن انه ملي يشوف لي كوموند يقد ياش يكونسلتي لا فاكتور ديالها. دونك هنا غتكون عندنا اكستاند كونسلتي لا فاكتور، يعني تكونسلتي لا فاكتور ديال ديك لا كوموند وصافي. يعني من بعد ما تكون فيناليزي قد يكونسلتي لا فاكتور ديالها. لا فاكتور alors transmise à l'usine montage qui gère aussi la livraison de la commande. دونك هنايا هو اللي كيجيري لا ليفريزون دو لا كوموند. دونك هنايا نقدروا نقولوا هكا كونسلتي لا كوموند. هنا نديروا ليان واحد اخر هكا ليفري، ومني يدخل ليفري ديك الساعه يحدد لا واش يبروغرامي الليفريزون فوقاش غتكون، ولا لا مانيير فوقاش غتكون، ولا يقول ان لا ليفريزون ديجا دازت. بالنسبه لي انا هنايا عندي ليفريزون دو لا كوموند ويديروها بالطريقه اللي بغا، ليفريزون دو لا كوموند. شكون اللي كان قريب من هادشي هذا؟